بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. دونك اليوم ان شاء الله غنديرو لو بوطون موديفيي و لو بوطون سوبريمي، و غنبداو بلو بوطون سوبريمي. غنجي لو بوطون سوبريمي، كليك دروا ايفنت اكشن بيرفورمد، غيكري ليا لا ميثود بي تي ان سوبريمي اكشن بيرفورمد اللي كتجيري لو كليك على لو بوطون سوبريمي. الوغ اش بغينا نديرو الا كليكينا على لو بوطون سوبريمي؟ اول حاجه خصو يتاكد واش راك مسيليكسيوني ان اليف هنا في لو طابلو باش تسوبريمي. الا ما كنتي مسيليكسيوني حتى اليف راه ما خصوش يسوبريمي لك شي واحد. نرجع للكود. اذا اول حاجه غنينيسياليزي الموديل، غنربط الموديل بالطابلو ديالي. اذا موديل ايكالا كما درنا من قبل ديفولت تايب الموديل وسميت لو طابلو ديالي طابلو étudiant point get model. هادي راه شرحنا شنو كنديرو هنايا. وهنا غنكريي ان نونتيي ونسميه لا لين اللي مسيليكسيوني ايت ايكال وغندير طابلو ديالي طابلو étudiant point get selected row. هاهي يعني هاد لين هاد لا فاريابل لين غيكون فيها لا لين اللي مسيليكسيونيا في لو طابلو ديالي. اذا صافي لانديس ديال ليتيديون اللي مسيليكسيوني راه محطوط في هاد لا فاريابل لين هادي. فهنا فين غنجي ندير الكونديسيون if لين ديفيرون دو موان 1، وهادي عقلوا عليها. لين ديفيرون دو موان 1 يعني راك مسيليكسيوني اون لين، لان الا ما مسيليكسيوني حتى شي حاجه فهاد جيت سيليكتد رو كتعطيني موان 1. دونك انا نجي نوقف فوق منها غندير كونترول اسباس. لاحظوا معايا هنا returns the index of the first selected row ناقص واحد if no row is selected، يعني كيرجع لك لانديس ديال لا لين اللي مسيليكسيونيا، وكيرجع لك ناقص واحد الا ما كنتي مسيليكسيوني حتى شي حاجه. فانا كنقول ليه الا كان ديفيرون دو موان 1 يعني راني مسيليكسيوني اون لين. فاش غيجي يدير غيحذف داك ليتيديون من الطابلو ديالي اللي هو هذا الطابلو هذا، وغيحذفو حتى من الاري ليست. هاد الاري ليست اللي كاين الفوق هنايا. شوف اذا غنجي هنايا وغندير étudiant point remove. كاينه لا ميثود remove اللي كتحذف ليا ان اوبجي من الاري ليست ديالي. فغندير remove ونعطيه هنا الانديس اللي هو لين، ولا ميم شوز من الطابلو ديالي اللي كاين في الانترفاس غرافيك. ولكن باش قلنا كنسوبريميو شي حاجه من طابلو ولا باش كنزيدو كنستعملو الموديل. فغندير موديل بوين ريموف رو شو وغنعطيه هنا لين. اذا اش قلت ليه هنايا حذف ليا داك ليتيديون اللي كاين في هاد لا لين هادي من الاري ليست ديالي ومن طابلو ديالي، فهو حيدهم منهم بجوج. اش بغيتو يدير عاوتاني؟ بغيتو يخوي لي زون دو تكست كاملين. فغنجي لهاد لي لين هادو فينالمون هاد لي 4 لين هادو كونترول سي نجيبو هنا كونترول في. نخدم دابا البروغرام ديالي. غنأجوتي هنا ان ايتيديون العالمي مسؤول العالمي كالعاده، هنايا عالي هنايا 15 اجوتيه. ندير هنايا قدوري برينون جميله ولاج ندير 12 اجوتي. دابا الا جيت للقدوري وسوبريميتو راحتو سوبريميه ليا من هنا وراه سوبريميه ليا حتى من الاريس، وراه خواليا هاد لي زون دو تكست الا كانت فيهم شي حاجه و الكورسور جا هنايا. عرفتو اذا دار لي الخدمه اللي وصل انه يديرها. الا جيت لهذا سوبريمي هو دار لا ميم شوز. اذا لو بوطون سوبريمي سا مارش. هنا واحد المساله لاحظتوا هاد لي 4 لين هادو راني عاودتهم دابا 3 ديال المرات. فهادي ماشي طريقه مزيان ديال الخدمه. الا كنتي واحد المجموعه ديال الكود غيتعاود معاك فحاول تكريي اون ميثود وحط فيها هادو بقى دير لابيل ديال ديك لا ميثود. فنيت بين كيدير واحد الطريقه زوينه باش يعاونك. غنجي نسيليكسيوني هاد لي 4 لين هادو وندير كليك دغوا ريفاكتور انتروديوس وهنا ميثود شا ولا تكليكي على الت شيفت بلس ام وهنا كيطلب منك سميت لا ميثود اللي بغيت تكري. فنقول هنا فيدي شون، ما احتاجش نبدلها هنايا نرجعها بيبليك ولا بروتيكتد لان غنخدم بها غير في هاد لا كلاس هادي. ولاحظوا هنايا ريبليس اولسو اذر اوكيرنس يعني رومبلاسي هاد لي 4 لين هادو فيما تلقاهم. وشحال لقاهم من مره اخرى؟ لقاهم جوج المرات اخرين كاينين هنا وكاينين جوج المرات اخرين. ففيما غيلقاهم غيعوضهم بفيدي شون. ندير اوكي يس لاحظوا دابا فيدي شون
فيدي الشون فين ما لقى دوك لي 4 لين عوضهم لي بلابيل ديال هاد لا فونكسيون هادي، وها هي لا فونكسيون فين كريا شو في هاد لي 4 لين. اذا دابا فين ما نبغي نخوي لي زون دو تكست والكورسور يولي في لا بروميير زون دو تكست، نعيط غير على هاد لا ميثود هادي. دونك هادي هي الفائده ديال لا ميثود، خصني نستخدمها. هاكا نكونو ساينا لو بوطون سوبريمي. ندوزو دابا لو بوطون موديفيي ايفنت اكشن اكشن بيرفورم. هو دخل ليا هنايا. فنجيو بعد اول حاجه ونحللو شنو خصنا نديرو. فشنو بغيتي ترى الا كليكيت على البوطون موديفيي؟ اول حاجه خصني نكون سيليكسيوني اون لين هنايا. فلما غنسيليكسيوني هنا غيبانوا لي لي زانفورماسيون هنا. الا جيت بدلت وحده من هاد لي زانفورماسيون وكليكيت على موديفيي فتبدل ليا هنايا وتبدل ليا حتى في الطابلو الافيليس. تبدل هنايا تبان ليا وتبدل حتى في الطابلو ديالي الافيليس ديالي. مزيان. اذا غنجي لداخل وغنكوبي هاد لي لين هادو. غنكوبي هادشي كامل ديال سوبريمي. غنزو كونترول سي كونترول في. اذا الموديل خصو يتينيسياليزا وخصني نسيليكسيوني اون لين في الطابلو ديالي. واذا كانت لا لين ديفيرون دو موان زا يعني راني مسيليكسيوني غير هادشي اللي داخل هنا غيتبدل. مزيان. اشنو دابا لي شونجمون اللي غيطراو؟ الوغ هنا فماشي غناجوتي اون لين. هنا خصني نبدل لي فالور اللي كاينين ديجا في اون لين. فغنخدم بالموديل موديل بوين سيت. كاين واحد لا ميثود سيت فاليو ات. شتا سيت فاليو ات يعني بدل ليا لا فالور اللي كاينه في هاد لا كاز هادي. الوغ لاحظوا كياخذ 3 بارامتر. البارامتر الاول لا فالور اللي باغيين تولي في لا كاز. البارامتر الثاني هو لا لين ديال لا كاز. والبارامتر الثالث هو لا كولون ديال لا كاز. اذا غنسيليكسيونيها. وهذا البارامتر الاول قلنا كيمثل لا فالور اللي بغيتي ترجعها في الطابلو. لا فالور اللي بغيتي تبدلها في الطابلو منين غيجيبها ليا من هاد لا زون دو تكست هادي ويحطها ليا في لا لين كوريسبوندونت ليها. اذا غنجي هنايا وندير تي اكس تي نو بوين جيت تكست يعني جيب لي لو تكست اللي كاين في ديك لا زون دو تكست. وفين غتخزنو لا لين؟ هنا قلنا لا لين. ولا لين منين غنجيبها من هاد لين هادي لان لا لين اللي مسيليكسيوني. فغندير هنا لين ولا كولون فغتكون لا دوزيام كولون. ها هي لا دوزيام كولون. وشحال هو الانديس ديالها؟ 1 لان كنا كنبداو من الزيرو. اذا هذا الكولون 0 الكولون 1 كولون 2 كولون 3. اذا دابا بغيتها في الكولون 1 فنجي هنايا وندير 1 نكوبي هاد لا لين 3 فوا او 2 فوا. وهنا غيكون لو برينون. وهنا لا كولون 2. وهنا غيكون لاج ولا كولون 3. صاي هاكا نكون بدلت المعلومات. ولكن خصني نبدلهم حتى في الافيليست ديالي. فغنجي سميت الافيليست ديالي اتيديون بوين جيت يعني يجيب ليا ليتيديون الفلاني ليتيديون اللي كاين في الطابلو. بغيت ان اتيديون بواحد لانديس ديالو فكنقول ليه هنا جيب ليا ليتيديون وشنو هو لانديس ديالو هو لا لين بوين غنبدل فيه. فغنستعمل السيتر. اذا سيت نو غنبدل لو نون ديالو. واش غنعطيه هذا عاوتاني كونترول سي كونترول في. غنعاود نشرح هذه غير نسالي نعاود نشرحها يمكن الشرح ديالي ما كانش واضح. دونك اتيديون لا ميم شوز بوين جيت ولا ميم شوز. وهنا غنبدل سيت برينون. ومنين غنجيبو من هاد لا زون دو تكست كونترول سي كونترول في لا ميم شوز اتيديون بوين جيت لين. وهنا بوين سيت اج بدل ليا لاج. وهنايا غنجيب هاد لو تكست هذا اللي كاين في لا زون دو تكست الثالثه. لاحظتوا غيدير ليا اون ايرور هنا. علاش؟ لان هاد سيت اج كتاخذ كوم بارامتر هنا ان اونتيي. ها هي الا جينا ليتيديون هنايا لا كلاس اتيديون هنا هي سيت اج. ها هي سيت اج اش كتاخذ لداخل ان اونتيي. وانا اش عاطيه هنا get text و get text كترجع لي ان string. اذا خصني نرجع هذا ان اونتي. فنجي هنا وندير integer بوين value of. ديجا درناها من قبل ملي كتقول لي شد لي هاد لا فالور شين دو كاركتير ورجعها لي اونتي وخزنها لي في لاج. مزيان نخدمو بروغرام. غندخل دي ستوديون غندخل العلوي عمر 15 عام اجوتي. ندخل العالمي جمال 12 عام اجوتي. وغنجي الى كليكيت على موديفيي غيدير لي حتى شي حاجه. علاش؟ حيت انا مسيليكسيوني حتى شي حاجه هنا وانا داير ليه هنا اون كونديسيون
ما يدخل يدير هادشي كامل حتى تكون لين ديفيرون دو موان زا، يعني حتى يكون مسيليكسيوني اون لين. رجعنا هنا وسيليكسيونيت العالمي ودرت موديفيي، فكتلاحظ خواهم ليا. علاش خواهم ليا؟ لان انا درت ليه موديفيي ومازال ما نعمر حتى شي حاجه هنايا. ها الا سيليكسيونيت هذا وجيت هنايا وبدلت كيلكو انفورماسيون، مثلا داك العلوي كتبتو بدوبل وي، وجيت هنايا عمر ولاج خليتو 15. لاحظوا شنو غيطرا، موديفيي ها هو العلوي تبدلات سميتو هنايا. اذا الخدمه اللي قلنا غيديرها، ولكن كاين واحد المشكل، انه الا كانوا لي زون دو تيكست خاويه وقلت ليه بدل غيبدل لي ويخوي لي هنايا، وانا ما بغيتوش يبدل. بحال دابا هادشي دار لي انا تخربيقه هادي، ما خصنيش نسمح ليه يموديفي الا كانوا هادو خاويين. اذا خصني نزيد اون كونديسيون انه الا كانوا لي زون دو تيكست خاويين ممنوع تبدل. او افضل طريقه باش نديرها انه فاش نسيليكسيوني اون لين هنايا لي زانفورماسيون اللي كاين في ديك لا لين يبانوا لي في لي زون دو تيكست باش نتاكد ان لي زون دو تيكست ما يخواوش. هذا دونك لاحظوا دابا الا خويت هاد لي زون دو تيكست وسيليكسيونيت هاد العلاوي، هاد لي زانفورماسيون ما كيبانوش ليا هنايا. انا بغيت اون فوا نسيليكسيوني هاد لا لين هادي لي زانفورماسيون يبانوا ليا هنايا، باش لا بغيت نموديفي راه هما لي زانفورماسيون قدامي نموديفيهم. اذا هاد الخدمه اللي غتكون في لو كليك على لو طابلو، اذا المساله مرتبطه بلو كليك على لو طابلو. فغنجي لانترفاس غرافيك ديالي وغندير هنايا كليك دغوا ايفنت ماوس كليكت. شتا يعني ان ايفينمون ديال لا سوري، وفاش نكليكي على لا سوري شنو بغيت يطرا لهاد الطابلو هذا ماوس كليكت. شتا هو كريا ليا لا ميثود اللي غتجيري لو كليك على هاد لو طابلو هذا. اش بغيت يطرا هنايا نفس هاد الخدمه هادي. دونك هاد لي دو لين غنكوبيهم كونترول سي كونترول في، والكونديسيون هي كونترول سي كونترول في اونطري. alors ولا كاين لين ديفيرون دو موان 1 لي زانفورماسيون ديال ديك لا لين قلنا يمشيو لي زون دو تيكست. هذا ايوا. وكيفاش غنجيب لي زانفورماسيون اللي كاينين في الطابلو؟ ما غنجيبهمش انا من هاد الطابلو هذا، غنجيبهم من الاري ليست. فغنجي هنايا وغندير تي اكس تي نو، يعني لا زون دو تيكست. اش باغي ندير فيها؟ باغي نبدل لو تيكست اللي كاينه فيها، فغنستعمل لا ميثود سيت تيكست. وسيت تيكست كتاخذ ان سترينغ. هنا منين غنجيب هاد سترينغ هذا؟ قلنا من الطابلو ديالي الاري ليست. الى étudiant بوين get ليتيديون الفلاني، ملي غنجيبو بلا لين لانديس ديالو اللي هو لا لين بوين، وبغيت لو نون ديالو فغنستعمل الجيتر get نو. اش كنقول ليه هنا؟ كنقول ليه سير لا زون دو تيكست ديال لو نون وبدل لو تيكست ديالها. وشنو دير فيها؟ دير فيها ليتيديون اللي غتجيبو بهاد لا لين هادي. ايتيديون هو الاري ليست get لين، فغيجيب لي ان سول ايتيديون. فين كاين هاد ليتيديون؟ في لا لين اللي مسيليكسيونيا جبناها من هنا، وجيب لي لو نون ديالو مزيان. وهاد لا لين هادي غتكوبيا دو زوطخ فوا، دونك غنبدل فيها. دونك هنا غتولي تي اكس تي برينون، وهنا ايتيديون get لين get prénom la même chose set âge. On a étudiant get line get âge. وهادي ليا une erreur ديال لا كونفرسيون عاوتاني. لان get âge اش كتجيب ليا ان اونتيي، وهاد set text اش كتاخد ان string. فباش ندير لا كونفرسيون غنجي هنايا وندير string point value of ونسد لي بارونتيز هنايا. فكنقول ليه هذا كيعطيني ان اونتي، فكيرجعوا ليا الان سترينغ باستعمال string point value of وحطوا ليا في هاد لا زون دو تيكست هادي. مزيان. خدم دابا البروغرام، لاحظوا معايا غندخل هنا شي معلومات. عالمي علي 15 اجوتي علوي محمد 12 اجوتي. شوفوا دابا الا سيليكسيونيت العلوي محمد، شو لي زانفورماسيون ديالو بانت ليا هنايا. فالا جيت دابا بدلت ولا موديفي راه غيتبدلوا. الا بدلت مثلا لاج ديالو هنا رجعته 15 ودرت موديفي شفتو لاج هنا ولا 15. الا جيت لهاد العلوي هذا ورجعت هنا كما قلنا دبل في موديفي فهو العلوي تبدل هنا. الا بدلت لي زانفورماسيون كاملين، مثلا غلطت هنا في ليتيديون بصفه كامله، فغندير مثلا جباري هنا عمر ولاج ديالو راه 18 ودرت موديفي، فلي زانفورماسيون كاملين كيتبدلوا. كنتمنى المسائل تكون واضحه. دابا ندير واحد ريزومي لهادشي اللي درنا اليوم، حيت كاين شي مسائل واقيلا ما كانوش واضحين بزاف. دونك نبدا بلو بوطون سوبريمي. ها هو اول حاجه
كنربط لو موديل ديالي بلو طابلو ديالي، و كنخزن في هاد لا فاريابل لين لا لين اللي مسيليكسيونيا في لو طابلو ديالي باستعمال هاد لا ميثود get selected row. كتجيب ليا لا لين اللي مسيليكسيوني في الطابلو ديالي ونخزنها في هاد لا فاريابل لين. وكنقول ليه الا كانت لا لين ديفيرون دو موان 1، لا لين ديفيرون دو موان 1 يعني راني مسيليكسيوني اون لين. لا لين ايت ايغال ا موان 1 يعني راني ما مسيليكسيوني تا لين. فانا كنقول ليه ما تدخل دير لي هادشي الا اذا كنت مسيليكسيوني اون لين في الطابلو ديالي. اذا كنت مسيليكسيوني اش بغيتك دير؟ حذف داك ليتيديون من الاري ليست، وحذف لا لين ديال داك ليتيديون من طابلو غرافيك ديالي، وفيدي ليا لي زون دو تكست والكورسور يمشي لا بروميير زون دو تكست. انا لو بوطون موديفيي لا ميم شوز، كنربط لو موديل بالطابلو ديالي وكنجيب لا لين اللي مسيليكسيونيا في الطابلو ديالي، وإلا كان لا لين ديفيرون دو موان 1 يعني راني مسيليكسيوني اون لين، كندير جوج ديال الخدمات. الخدمه الاولى كنغير لي فالور في الطابلو غرافيك هنايا، هنا وهنا وهنا كنغير لي فالور باستعمال لا ميثود set value at. set value at يعني كتحط هاد لا فالور في لا كاز اللي لا لين ديالها هي هادي ولا كولون ديالها هي هادي. هاد لا لين هادي راه هي قلنا لا لين سيليكسيونيا، وهاد لا كولون هادي il correspond لو نون هنايا. هذا هو واحد، هذا هو جوج، هذا هو ثلاثة، وهذا هو زيرو. لا ميم شوز set value at غتحط هاد لا فالور هادي مني غيجيبها من لا زون دو تكست ديال البرينون في لا لين اللي مسيليكسيونيا وفي لا كولون نيميرو 2. اي لا ميم شوز افيك لاج. وما ننساش نبدل لي فالور ديال ليتيديون في الاري ليست. فكنقول ليه جيب لي ليتيديون اللي كاين في هاد الانديس هذا اللي هي هاد لا لين، وبدل لي لو نون ديالو. واش تحط فيه؟ حط فيه لي فالور اللي كاينه في لا زون دو تكست. اي لا ميم شوز مع البرينون ومع لاج. المساله اللي زدنا عاوتاني هاد لا ميثود فيدي شون. هاد لا ميثود هادي واحد لوبيراسيون كتكرر بليزيور فوا، انني كنفيدي لي 3 زون دو تكست وكنرجع الكورسور في لا بروميير زون دو تكست ديال لو نو باش نبدا ندخل اوتوماتيكمون. بما ان هاد المساله كتكرر بليزيور فوا فيفضل انك تكري اون ميثود، وفيما تحتاج دير ديك الخدمه غدير لابيل ديك لا ميثود. ها هي فيدي شون، ها هي فيدي شون، ها هي فيدي شون. شا انا كنتمنى مسائل تكون واضحه، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غنديرو كومون شيرشي ان اليف الا عندي اون ليست انا بغيت نقلب على ان اليف بريسي، وكيلكو روتوش كيفاش ديك المساله اللي قلنا نديرو اونطري اوتوماتيكمون يدوز لا لوطر زون دو تكست. فالفيديو الجاي ان شاء الله يكون هو الفيديو الاخير. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.